نعم طبعا الحمد لله. نعم. المناظر اللي جوا يندى لها الجبين. اي والله. من غرف الملح للمكبس الإجرامي. يعني هذول مش بشر. شو الدم اللي بيجري بعروقهم؟ ما بعرف شو الدم اللي بيجري بعروقهم. تفضل معنا نمشي معنا. هم مو منه، احنا مو طائفيين ولا بحياتنا، بس هم رهنوا بلد كامل. لا عائلة مجرمة، عائلة مجرمة والله. حتى رهنوا الطائفة، رهنوا صدقني الطائفة، رهنوا الحياة، رهنوا العمر. 54 سنة. صدقني هون كان في من الطائفة موجودين هون أكيد، وماتوا هون أكيد، وتفقروا بضياعهم وعايشين بفقر وتعتير. بس نعم. رهنوا الدنيا كلها، سخروا الدنيا كل 54 سنة، واحنا بننتظر هاللحظة هاي، اللحظة اللي نرفع راس كل واحد حر وشريف. هون في صرخات ثكالة، هون تعذبوا الأطفال. تخيل انت، تخيل وحدة عمرها 19 سنة، هاي يمكن كل الدنيا تناقلت. وحدة عمرها 19 سنة، واحد من أسرتها مطلوب، خرجت وعمرها 32 سنة، معها 3 أطفال، ما بتعرف أبوهم مين. يعني شيء، يعني أي دم بيجري بعروقكم، أي حياة. لك أنتوا كنتوا تاكلوا معنا، كنتوا تساكنونا، كنتوا تعيشونا. ما بعرف من أي ملة أنتوا، من أي لون، من أي صنف. أنتوا خنازير، أنتوا شو؟ والله ما بعرف الكلام عم يهرب مننا. فجرونا يا أخي، فجرونا. لا خلوا دين، لا خلوا معتقد، لا خلوا شيء. بس أنا هلا قلت إن شاء الله يا رب بنشوفه معلق بالجامع الأموي. يا رب أمنوا على دعائي يا شباب. إن شاء الله بنشوفه معلق بالجامع الأموي. مين عم تدور عمي هون انت؟ والله عم ادور على السرقات اللي ما لها غير الله. الي واحد قرايب ما بنعرفش عنه شيء، صيدلاني اخذوه من الصيدلانيه، محمد حسان الحاج علي، ولا بتعرف شيء. وابوه بقطر ما بنعرف عنه شيء. وان محمد ابراهيم السعود هذا من عائلتنا كمان، شاب اخذوه عمره 18 سنه، طالب بكالوريا، ولحد الان ما في اخبار عنه نهائيا. والحمد لله على كل حال، عند الله شهداء. بس بدنا يرتاحوا، ابوه وامه اهله وعائلته ترتاح، والحمد لله. لقيتوا شيء اسمه بالسجلات؟ ما في شيء والله، ما مبين شيء. جميل هون حلقة السجلات، مو مبين شيء، ما في شيء. السجلات كلها. نعم يا زلمه مو معتقل، مو لهجتك من اللاذقية؟ انا لا، من 40. من 40. اللهجة فيها حسيتها هيك شوي. في عندنا هون، تسمحوا لنا شوي. صور المكبس. الله كريم، شفناش. الله كريم. الله يسعد قلبك استاذ. المجرمين كلهم راح يتحاسبوا. انت حر شريف. على فكره انا كنت مع الاستاذ عبد الحكيم القطيفان بالسجن على ايام الاب. عن جد؟ على ايام الاب المقبور. فعلا كنت انت بنفس الفتره؟ بنفس الفتره انا انسجنت، كنا احنا عمري 17 سنه واخذونا. حاكمتني محكمه امن الدوله العليا عند فايز النوري، حكمني 7 سنوات وطلعنا بعدين. الحمد لله. وارهاب كان، الله فرجها. بالجيش لاحقوك، بالجامعه الحقوق ما خلوك، لاحقوك، وين ما كان، وين راح، سافر لنا برا ما خلصناش. هاي حياته. ان شاء الله هلا تكون مرحله جديده ومرحله مختلفه. اللهم امين. ونقدر هيك نقوم هيك مع اهلنا ونرجع. من بحر يجي يغسل هالجيف او مطر، ينزل هذا، يكرت هالبلاء هذا اللي احنا فيه اكبر. مس كل قلب، كل روح فينا. ما في بيت الا ما تعذب، ما في بيت الا ما انعطف فيه، الا ما راح له حدا، ان ما ابتزوه. الله المستعان. بس الحرائر هاي ثكال. وحده بتلد، تخيل انت، وحده بتلد يربط لها رجلها، ولك انت من اي مله، ولك واحد اعمى جابوه اعمى بتهمه قناص. يعني انتم هالقاضي المسؤول، هالناس ولكم شو انتم؟ تلذذوا فينا، تلذذوا بتعذيبنا، تلذذوا بموتنا. غرف الملح، غرف الاسيد، المكبس. ولك انتم وين عايشين؟ ما بعرف والله العظيم، ما بعرف. يعني شيء ما خليتوا شيء، ما خليتوا شيء. لا يعني ما انتم ما في، ما مش عارف. قال بدهم يعملوا متحف، وكل متحف بينعمل لشو؟ المتحف بينعمل لشيء اثري، لشيء نفيس، لشيء جميل. هذا حكي بس. هذا الارهاب بدك تعملوا متحف. لا هذا حكي والله ما بنعمل متحف. هذا ما راح يصير، هذا حكي ما بس. بنعمل متحف عشو بس. ما في. هذا نكبة 22 مليون هون يا جماعة. قديش هذا، قديش اخذ ناس، قديش اعتقل ناس، قديش ازيقت ارواح. الله المستعان.
والله الله المستعان. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله ما بنقول غير حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الحمد لله. شكرا لك. الحمد لله. يعطيكم السلام عليكم. وعليكم السلام. القهرة